نعم. عمر الزعل أقول عمر الزعل ما يفرق بين الأحباب عشان صارت قلوب الولاية نزعل بس ما نتعدى عتبة الباب قبل أيام وأنت بخص وشايات يا ما اختلفنا وتعانقت الأرقام ونسينا يوم من الأمر خايف وش علينا من ما تسوي الأجناب وعما يقولون في قول زايد السلام عليكم. الواشي لا يغرك الطبق لو طار راعي النكيصة ما عليها حسايا ارفع انظرك فوق ناظر افتحها شوفوا شلون يمر مسرع طايف لا خير يدوم ولا شر ينهار ولا انت بجايب شيء جديد وضايف نبي نواصل دربنا وندق الاطناب ونرفع سقفنا بعهود النواف نبي نواصل دربنا وندق الاطناب ونرفع سقفنا بعهود النوايف حبيبي لا يهمك العالم كذاب غار من كحلك واحمر الشفايف احبك نعم يا زين كل الاصحاب واحب اسمتك حتى وانت خايف واحب كلامك التهذيب الجذاب وبدي حروفه على كل المصايف طلبتك تكفى لا تفتح للشيطان باب كان ودك تعيش معي وانت كايف ولا عاد تطري الزعل بدون اي اسباب ولا عاد تقسى على قلوب الرهايف. السلام عليكم. اذانك خلاص وقفوا الزعل. وبركاته مساكم الله بالخير. بس هي عبارة بسيطة أنا أتكلم عن شعوري الشخصي وهذه رسالة أوجهها للشباب اللي إن شاء الله ثنيات ونرى كل واحد منهم طال عمرك رجل وله إقامة وله اتصالاته. أنا أنظر لمثل هذه الجية فقط هدف واحد صلة الرحم. لا شك لو نظرت للبسطة والوناسة وسعة الصدر ستنجذب للزملاء والأحباب والأصحاب والشلة والخوال وإلى آخره، ولكن المسألة تحتاج إلى جهاد بسيط أنك تأتي لغرض صلة الرحم. لأني أنا لو بغيت أزور كل واحد منكم في بيته قد أحتاج سنة كاملة علشان أرتب حالي وأزور كل واحد في الوقت المناسب له، لا سيما في مدينة. ولكن من فضل الله كوننا نجتمع في مكان وبشكل دوري وفقط أجي تعبدا لله لأصلك. صحيح أنا مقصر من ناحيتك أو قد تكون مقصر من ناحيتي وأنا أقول الله يحلل قبيحي وأنت تقول الله يغفر لك، ولا نطلب أكثر من هذا، أكثر من صلة الرحم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ هذه مسألة يعني ما هي، أو تجي تقول والله ما ابتسم في وجهي، أو تجي تقول والله يا أخي أخطأ عليك. يعني قيمة العفو مع صلة الرحم. لا تتوقع أني أنا أقبلك وتقبلني بشكل مباشر، أو لا تتوقع أني أحبك وتحبني بشكل مباشر. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول اللهم هذا قسمي فيما أملك فلا تؤاخذني فيما لا أملك. يعني قد أنت لا تملك محبته وقد لا أملك محبته، لكنها مسألة تعبدية أن تصل الرحم، مسألة تعبدية أن تصلي. ليس بالضرورة أن تصلي وأنت يعني في حالة إيمانية رفيعة وفي حالة من النشاط وفي حالة من الشوق، هذا مطلوب وهذا مبتغى. لكن الإنسان يجب عليه أن يجاهد نفسه في صلة الرحم. ابتسامة بسيطة، مسامحة، مغفرة للزلة، نسيان المزل في حقك. وأحيانا قد أجي أسلم على 1 2 3 وأقفزك، أنت رقم 4 وأروح على 5، وأنت يجي في بالك ليش يا أخي هذا تجاوزني؟ سبحان الله أنا قد أكون ما شفتك ابتداءً
أو أني في حالة نفسية ما يعني تجاوزتك ولا أقصد أني أسيء إليك. الإنسان يحتاج إلى أن يجاهد نفسه ويصبر على نفسه ويعفو عن قريبه، والمسألة عظيمة تحتاج إلى جهاد. لنزرع والنتيجة قد لا نراها الآن، نراها بعد سنين. أنا أفرح حقيقة، أعبر عن نفسي، إني أسمع باللقاء الشهري، وأفرح أنه الأفرع يتواصلون، وليس بالضرورة أن يعني كما البعض في قديما نسمع يا أخي أنا وش محصل وش فائدتي. طبعا إذا تنظر إلى فائدة دنيوية قد لا تراها، تمام ولا لا؟ وابتداء الإنسان يعني قصر في حق الله. يعني الله سبحانه وتعالى لما عدد نعم على خلقه وجعلوا لهم من عباده جزءا، يعني هذا جزاء نعم الله، أن الإنسان قال له ولد، له كذا له كذا. فإذا كان البشر في حق الله ابتداء مقصر، فهو من باب أولى سيقصر في حق البشر. لكن انظر إلى أنها مسألة تعبدية، أو كلمة على أنها مسألة تعبدية. يعني إذا تنظر إلى الفائدة المادية، من أراد أن يبارك له أن ينسى له في عمره ويبارك له في رزقه، أو كما ورد في الحديث فليصل رحمه. إذا أردت الجوانب المادية، صلة الرحم فيها جوانب مادية قد لا تراها مباشرة ولكنك ستراها لا شك، وهذا وعد الله محقق. جزاكم الله خير. لست بأعلمكم لأعظكم، ولكن أخ لكم، للصغير أنا أخ أكبر، وللأكبر أنا أخ أصغر. جزاكم الله خير. رجع الله خير. يعني يسأل سؤال عام، وفعلا قد تكون من ضمن الإشكالات التي ترد بين الأرحام، وهي يعني الموقف الذي يحصل من القرار ضده، فإما يعلن شيئا ولا نقول براءة، وإنما شيئا من البراءة، أو يعلن أنه يعني لا يريد التقرب منه، لا يريد صلته لأي سبب، لجهل مطبق أو يعني تحكم الشيطان وقتي، أو يعني أي سبب يظنه مسوغ وهو لا يسوغ. فعندنا قاعدة في الشرع وهو قضية التعامل مع المخطئ. التعامل مع المخطئ يعني بمعنى أن الإنسان كل ابن آدم خطاء، لكن لا تنظر إلى هذا يعني المخطئ كيف. فمن ضمن الأشياء الأساسية أن يعني تعرف أن هذا المخطئ هو أخ لك، بل هو نفسك، كما ذكر جل وعلا ولا تلمزوا أنفسكم، بمعنى أنه جعل الأخ أيا كان مسلم، فكيف إذا كان قريب جعله محل النفر. فهذا يعني يستدعي أن الإنسان يعني يشفق على أخيه ويسعى إلى يعني إنقاذه من الهلكة ومن النار ومن العيب، فيسعى لا يعني يستقبل كلامه أو يسلم له. فلو قال والله واحد من عيال عمك أو واحد من عيال خالك أو كذا، أنا ماني ولد خالك، أنا ماني ولد عمك، أنت ما تستاهل. يعني يمكن الإنسان لو نظر إلى النظرة النفسية العاطفية ونظر إلى اللي يفهم الشيطان مباشرة على طول، ما دام تقول هالكلام خلاص الحمد لله أنا معذور، نقول لا لست معذور، بمعنى أنك تسعى جاهدا إلى انتشاره من هذا الخطأ. هو يعتبر بهذا الكلمة يعني مخطئ، فتسعى إما بمناصحته، إما بإرسال من ترى أنه يعني قريبا منه أو قريبا إلى قلبك، إما بالتودد إليه، تسعى جاهدا من جانبك. فهذا من ضمن الأمور التي ينبغي أن تتعامل مع المخطئ، بما أنه يعني ترى أنه سيقع في حفرة أو سيقع في هلكة، فأنت تسعى إلى يعني إنقاذه. ثانيا أيضا نفرق بين
التعامل مع القريب أو مع الرحم على أنه صديق، بمعنى تصاهره، بمعنى أنك يعني تسافر معه، بمعنى هذه أمور قد لا تلزم بها.